أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان الذي لبس العزة وكلا به. سبحان الذي تعطفا بالمجد وتكرم به. سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان ذي الفضل والمن. سبحان ذي العزة والتكرم. سبحان ذي التوالي والحكام. أسألك بمكائد عزك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فجر. أن تصلي على محمد وعلي محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان الذي لبس العزة وكلا به. سبحان الذي تعطفا بالمجد وتكرم به. سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان ذي الفضل والمن. سبحان ذي العزة والتكرم. سبحان ذي التوالي والحكام. أسألك بمكائد عزك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم
वबिस्मिकल अज़ामी वजद्दिकल अला वकलिमातिकत तमातिल्लती ला युजाविज़ु अन बर्रन वला फजिरिन अन तुसल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद।